sky, gazing far into the السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أحمد الزربيني رجعت لكم فيديو جديد. فيديو اليوم أو قبل ما نخش بفيديو اليوم، كل عام وأنتم بألف خير بمناسبة عيد الفطر السعيد، ينعاد علينا وعليكم إن شاء الله بالخير واليمن والبركات. نخش بفيديو اليوم. فيفا 22 جبت icon فان بيرسي، جربته كم game سفاح، صورت جيمين إن شاء الله إنهم بيعجبوكم. بس لا تنسوا ال like والاشتراك، و اكتبوا لنا قديش جمعتوا عيديات، كيف عيدياتكم منيحة. استمتعوا بالفيديو. okay يا اخوان، واخيرا جبت فان بيرسي. طبعا بعت انا تقريبا ثلاث ارباع الفريق. نيمار بعته فلاش باك، وبعت بوجبا، وبعت ادرسون وفاردي، كثير كثير والله لعيبة، بعت ثلاث ارباع فريق عشان لاعب. جربت انا كم مباراة والله رهيب صراحة. فراح نجربه مع بعض. ليش يكسلك؟ okay ماشي. قول لي يا فريقو، قول لي يا فريقو. okay يلا let's go. لا ليش رجع لورا؟ الله يسامحك بس. جول. الله على الدخية، لسه هاي أول مباراة ترى لدخية يا إخوان. لا إيش هاي التمرير والله مرت لقدام. آخ لو مررها يا عمري. اطلع يلا هازارد، let's go let's go، اعطيهم صي، يلا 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 صي. يا عمري روح let's go. كمان سي، كمان سي، لا غير سي، ما عرفتش اعمل سي معلش. كل هالفريق وقاعد تنجلد يا زلمة، تستحيش. روح اعطيه let's go. يلا يا فان بيرسي، فان بيرسي الروبي راح يطلع من ال game هذا، راح يطلع من المباراة. اخ بما انه جبنا جوال يعني تقريبا ضمننا الفوز، بدنا نحاول نجيب جوال زي هيك من بعيد، بس مش زي هاي اكيد يعني. نحاول نجيب جوال حلوة. المشكلة هذا شمالي بينفعش باليمين. فان بيرس شمالي. شايطة يا عمري والله بواتينج وحش. oh shit يا هازارد. بواتينج let's go. روح روح يا ليفا. الله على بالكعب صح؟ جابها زي الربونة بس اتوقع بالكعب. okay nice let's go. الله على الدخية. shit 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 دخية، لا صد ما صدهاش. okay 4-1 عادي. حرام، لا هيك بنبلش نقلق. يا عمري يا فان بيرسي let's go. فان بيرسي كثير خفيف والله، والله رهيب. اللي مفكر يجيبه يجيبه والله، يبيع فريقه كله زيي هيك. يا عمري يا عمري يا فان بيرسي، يا عمري يا فان بيرسي let's go. okay طلع من ال game صح؟ طلع من ال game. let's go 6-2. okay فريقه عادي نوعا ما، عنده دي بروين. يا اتوقع الالوان قريبة صح؟ يا اخوان الالوان كثير قريبة والله. والله الألوان كثير قريبة، الله ياخذهم. لا ايش التمرير، الله ياخذك. وين جد الألوان عميانة، أنا المباراة مش محسوبة. حرام ايدن هالت. يلا وين شو الحارس اللي عنده؟ let's go let's go. يما الالوان يا الله الالوان تقهر. بس منيح لقيت حجة يعني اذا خسرت. okay يلا يا ليفا. okay يلا اعطيه اعطيه. لا shoot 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 shoot. مرة ما سحبها كثير حرام. لا جيبها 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 يا زلمة. يا عمري يا ليفا. يا اخي الحارس، شو الحارس هذا؟ يا الله damn، والله damn يا الكرة، يا الله. اقسم بالله قذيفة قذيفة مدفع. عاد سجل جول، عاد عادي، خذ لك كمان جول، تعطيك الكرة تجيب كمان جول. يا الله يا اخوان، شفت اللي شفته؟ يلا يا ليفا. حرام يا اخوان، حارسه مش طبيعي من جد. ايش تسوي يا ليفا؟ والله ما عارف وين لعيبتي انا. let's go. والله damn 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 see. let's go. shit. okay okay nice، واخيرا دخيا صد اشي. لا لا shit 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 shit. ايش في يا حارة؟ okay روح. لا لو شط من اول يا اخي، ليش بمدوها كثير؟ كمل الهجمة طيب يا حكم. okay بلشنا الشوط الثاني يا حبيبي. حديدي ايش؟ سحب الفريق كله، بقول لك حديدي. يا عمري يا فان بيرسي، يا عمري يا فان بيرسي. لا كمل كمل. لا shit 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 shit. حرام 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 والله. ابعد يلا let's go. الله على الفان بيرسي، شفت شو عمل؟ شفت شو عمل؟ سحب ام الفريق كله. ايش هاي التمريرة؟ ليش ما بفتح لعيبتي معي تحت زيهم؟ shit. لا ليش طلع له؟ والله اني ماشي دغري انا. تكفى صد اشي يا زلمه، صد اشي مشان الله يا ديخيا. وين حرام ديخيا خرا. يعني من 5 تسديدات تسجل فيه 4. عمري. لا وين؟ كثير بعيدة حرام. والله من عارف فريقي، اقسم بالله من عارف وين فريقي انا. يا عمري. let's go let's go، ابلع. يلا كمان جول عشان نخلطه. يا الله يا الله، لفيت حوالين حاله، لفيت حوالين حاله. اخلط اخلط baby، روح. قديش صارت باي 10 جوال فيه. okay nice، 10 جوال وانا مش عارف وين فريقي. روح يا هازارد، روح يا هازارد، روح يا هازارد، let's go. حرام حرام يا اخوان. شت طلع طلع كيف بيفتح معي، ما بيفتح معي زي هيك. okay nice nice nice. دخية صار يصد، دخية صحي. تذكر انه في مباراة اليوم. okay ايه علينا. ايش بتسوي يا شلول؟ ايش بتسوي يا شلول؟ okay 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 okay، شوف هاي المرتدة هاي راح تقضي عليها هاي. شوفوا مرر يا زلمة، 3 ايام بمرر، حرام عليك. يلا روح روح، هاي هاي مرتدة يعني. الله والله ما بيفتح معاي انا. shit okay خلاص عادي لو سجل جول، بس مش راح اخليك تسجله يا عمري يا شلول. let's go. اخ والله فوز رهيب، وفي جول اسطوري، جول اسطوري يا اخوان.